بس ما أدري نسمع والله. تريد ترفع قضيه، تريد تنزل قضيه، تريد هيك، انا موجود. محامي ترى يعني محامي. انا خاصه مرتي. اسكت اسكت. انا اسكت، انا اقول لك. مرتي نسمعك. بس لك شغله، لك شغله، سؤال بسيط يعني، اول ما تزوجت، اول ايام شلون كانت؟ مو؟ لا تذكرني. ليفه كانت، ليفه جالس تسوي شنو؟ كانت ليفه لا شنو؟ عسل كيكه يما. تتزوج ورا الزواج من جانا فحمه. لا لا. فحم. لا، انا لا، قصرت. لا، لا. انا اقول لك حجي ارفع عليها قضيه نصب احتيال. ارفع عليها؟ نصب احتيال يمي. ليش زين؟ يمي، هاي جنطه وهاي ستره، نصب زين. احتيال. ليش ارفع عليها ليش؟ نصب احتيال، يعني نصب عليك هذا انت متزوج اخوها الصغير، مو هي. لان البدايه حلوه وبعدين والله حقك. صحيح لو انا غلطان؟ والله حقك. سؤال ثاني. ايه. هذا الجيب ايش تخلي بيه انت؟ فلوس. تلقى الصبح تلقاهن؟ لا، ما القاها. صوته مسلح. على ايه؟ صوته مسلح داخل باب بيتكم. بيتي؟ ببيتكم. ايه؟ من هي؟ اكو غيرها؟ هاي هاي هاي. هاي. اكو غيرها؟ جسمين على شعر، اكو غيرها؟ اكو غيرها؟ ماكو غيرها. لا. ارفع عليها قضيه، هاي جنطه وهاي سدتي. ارفع عليها قضيه. هاي جنطه وهاي سدتي، ما موجود، ارفع عليها قضيه. شلون لعب؟ زين زين. حجي انا يمه 4 سنوات، هاي جنطه ماكو داخل بيها اربع سلفه، اربع محامين داخلين بيها سلفه. بالجنطه؟ بالجنطه هاي. هاي وحدكم؟ شو بالله بالله؟ ايه؟ حجي ترى يعني انا بس ادزم قضيه صدق من جديات يعني. إيه. هذا حجي. زين، خليني اقول لك شغله. بس اقول شغله، انا ارفع عليها قضيه ويمي. ما يخالف. طلقها بيومين. ما يخالف. بدون عليك حجي. ما يخالف. بس ارفع قضيه. ما يخالف. 4 سنوات انا بس ما يخالف. هاي قضيه. بس توقف، بس توقف. زين يعني. خليني اقول لك شغله، خليني اقول لك شغله. قول. انا لا متزوج. حلو. لا عندي مره. عشت ايدك. ولا عندي حمودي. مليون. ولا عندي دعسوقي. والله، إيه؟ كل شيء ما عندي، صار لي ساعه ناصب عليك، ضايج، قلت خل اتلهى بيك. ها هي، تدري لو ما تدري؟ بس شغله اقول لك اياها، بس شغله واحده. ايه. انت حاي وكا حاليا؟ ايه. مشي على محاويجيه. إيه؟ محاميجيه. محاميجية. اديتي. أديتي. اديتي. ماشي. ماشي. حامي محامي محامي حامي.